السلام عليكم. بالنسبه لهاد ليكزامان ديال فان فورماسيون ديال كروزوفر، غادي نعطيكم الحل ديالو وتبعوا معايا مزيان. راه ساهل، ماشي شي حاجه اللي صعيبه، يعني ما تخلعوا ما والو. هاد ليكزام راه ساهل، لا اللي داز البارح ديال الكونديكتور لا هذا ديال الكروزوفر. وان شاء الله نتوما حتى نتوما غيكون عندكم هاد ليكزام، غيكون عندكم ديالكم حتى هو غيكون ساهل ان شاء الله. بالنسبه للبارتي ديال ليتود دو بري غنشوفوا السوليسيون ديالو. هنا عطاونا ليتود ديكزيكسيون دي فونداسيون دو 20 كيوسك. يعني نتوما شنو غادي ديروا؟ اول حاجه في ليكزام غتقراو السوجي بشويه عليكم، غتقراوه كامل. دونك هنا عطاونا ليكزيكسيون ديال فونداسيون دو 20 كيوسك a permis de relever les données suivantes. يعني نشوفوا هاد لي طاش. عندنا لا طاش A B C. بالنسبه ليتود دو بري عطاونا نديرو ليتود دو بري غير ديال لا طاش A و B و C. غنشوفو شنو هما هاد لا طاش A و B و C. عندنا لا طاش A هي تيراسمون، لا طاش B هي البيطون دو بروبروتي، هنا بين قوسين ايبيسور 5 سنتيمتر، هادي غادي نحتاجوها. سي عندنا فونداسيون مزيان، عندنا تيراسمون بيطون بروبروتي والفونداسيون. بالنسبه للكونتيتي بور لي 20 كيوسك، بالنسبه للتيراسمون عندنا 105 متر كيوب، ها هي 105 متر كيوب، لينيتي ديالها بالمتر كيوب. لي بيطون بروبروتي 90 متر كاري. لاحظتوا الوحده ديالها عطاونا بالمتر كاري، ما عطاوهاش لينا بالمتر كيوب، ولكن راه عطاونا هنا ايبيسور دو 5 سنتيمتر. دابا نشوفوا امتى غنحتاجو هاد لو 5 سنتيمتر. فونداسيون 80 متر كيوب. بالنسبه لي مان دوفر، بالنسبه لو طون اونيتير ديال هاد لي طاش، لا طاش الاولى ديال التيراسمون ما عطاوناش فيها لو طون اونيتير، يعني ما غيكونش عندنا فيها لا مان دوفر. لا طاش الثانيه بيطون بروبروتي عندنا 0.54 اور بار متر كاري، بار متر كاري، هادي 101.5 اور بار متر كيوب. مزيان. شوفوا لي دوني الاخرين. عندنا لي تيراسمون سون رياليزي ا ليد دون بيل هيدروليك ايون كوم روندمون دو 4.3 متر كيوب بار اور. يعني عطاونا الروندمون ديال هذيك البيل هيدروليك هي 4.3 اور بار 4.3 متر كيوب بار اور. يعني هنا عطاونا الروندمون، ما عطاوناش لو طون اونيتير، ولكن باش مزيان عطاونا الروندمون، عطاو لينا بالساعه، ما عطاوش لينا بلي جور باش ما يدوخوكمش. لو كو de fonctionnement est 350 dirhams par heure, y compris carburant et main-d'œuvre de fonctionnement. يعني داخل فيها لو كو ديال الكاربيرون وداخل فيها حتى لو كو ديال لا مان دوفر. يعني هذاك الشيفور اللي غيصوبها والكاربيرون ديالها وهذيك اللوكاسيون ديال هذيك البيل هيدروليك مقيوم علينا ب 350 درهم. دونك هنايا هذاك الكو ديال هاد لونجير داخل فيها لا مان. حتى هنا مزيان. راه نتوما خدمتو شي تمارين صعاب من هادو، هذا راه ساهل بزاف. نزيدو نقراو لي دوني. لي بيطون سون فابريكي ا ليد دون بيطونيير. شوفوا هنا عطاونا الجمله، قالوا لنا بلي هذاك البيطون اللي غادي نخدمو به راه صاوبناه بواحد البيطونيير. يعني البيطونيير غادي يدخل في الفابريكاسيون افيك اون روندمون دو 6 متر كيوب بار اور. يعني عندنا هذاك الروندمون ديال البيطونيير هو 6 متر كيوب بار اور. Le coût de fonctionnement 250 dirhams par heure, y compris carburant et la main d'œuvre de fonctionnement. يعني هذاك لا مان دوفر اللي غيخدم لنا بالبيطونيير راه حتى هو لي فري ديالو داخلين مع هاد 250 درهم. يعني حنايا في الفابريكاسيون شنو كيقصدوا لنا هنا؟ باللي الفابريكاسيون ديال هذيك البيطون غادي نحتاجو غير الماتيريو ونحتاجو البيطونيير، ولا مان دوفر راه الفلوس ديالو داخله مع هاد 250 درهم. حتى هنا مزيان. Les ratios d'acier est 60 kg par mètre cube. يعني كنحتاجو 60 كيلوغرام في كل متر كيب ديال البيطون pour béton armé. Le temps unitaire de façonnage des aciers، يعني باش نفاصونيو لاصيي كنحتاجو 0.14 اور par kilogramme. يعني كل كيلوغرام كنستغرقو فيه 0.14 ساعة. Et on aura besoin de 10 attaches par kilogramme. يعني كل كيلوغرام ديال الحديد كنستعملو فيه 10 ديال لي زاتاش. هاد لي زاتاش يعني باش كنطاشيو الحديد، يعني باش كنليو ما بين الحديد والحديد. اسي بور فاسوناج. مزيان. حتى هنا مزيان.
لو كوفراج بور بيطون، يعني الكوفراج يعني البيطون اي طاش فيها البيطون غادي نحتاجو فيها الكوفراج. لو كوفراج بور بيطون اغمي، اش من بيطون؟ هذا بيطون اغمي، يعني اي طاش فيها البيطون اغمي غادي نحتاجو فيها الكوفراج. ولو كو دو كوفراج هو 300 درهم باغ متر كيب. دونك هنا عطاو لنا الكوفراج محسوب، يعني كل متر كيب ديال البيطون غادي نحتاجو فيه 300 درهم ديال الكوفراج. صافي هادي راه محسوبه، ما عندناش فيها مشكل. بالنسبه لي بيرت، عطاونا لي بيرت سون استيمي ا 3% بور سيمون اي اسي، يعني 3% ديال السيمه و3% حتى بالنسبه للاسي، اي 5% بور لي غرانولا. لي غرانولا غنحتاجو 5% ديال لي بيرت. حتى هنا مزيان. لو كو اورير دو لا مان دوف ا استيمي 20 درهم باغ اور، يعني الكو اورير ديال لا مان دوف هو 20 درهم في الساعه. دونك هنا on prévoit 5 jours de travail par semaine. Donc, 5 jours de travail par semaine, ما غاديش تحتاجوها في l'étude de prix، غادي تحتاجوها في البلانيفيكاسيون. à raison de 8 heures par jour، يعني غنحتاجو وقيلا هاد 8 سوايع في النهار غادي نحتاجوها. Les frais de chantier sont estimés à 6% du déboursé sec. Les frais généraux sont estimés à 8% de prix de vente hors taxe. Le bénéfice et aléa représente 6% de PV acheté. Le TVA représente 20% de prix de vente hors taxe. Les travaux commencent le lundi 5/07/2021. Donc هذا لا دات هذه غتحتاجوها في البلانيفيكاسيون. بالنسبه لهاد لي فري اللي عطاونا، لي فري شونتي، لي فري جينيرو، البينيفيس عاليه، الا لاحظتوا عطاهم لينا كاملين بالبورسونتاج. دونك هنا ساهل نقدروا نخرجوا بعينينا مغمضين، يعني غتعوضوا هذاك دي اس بواحد وغادي تخرجوا حيت عطيتكم كلشي بالبورسونتاج، ماشي بحال ديال البارح. ديال البارح الا ما خرجوش ديبورسي سيك صحيح ما غاديش تخرج لهم صحيحه. حتى لهنا مزيان. Le tableau suivant donne la composition des bétons utilisés. Type de béton, عندنا béton pour béton de propreté كنحتاجو 200 كيلوغرام ديال السيمه سي بي جي 45، 550 لتر ديال الصابل، والكرافيي 900 لتر. حتى لهنا مزيان. بالنسبه للبيطون بور بيطون ارمي كنحتاجو 350 كيلوغرام ديال سي بي جي 45، 550 لتر ديال الصابل، و 1000 لتر ديال الكرافي. هنا دير صحوها، دير 1000 لتر ماشي 100 لتر. حتى لهنا مزيان. لا فالور روندي او شونتي اور تاكس دي ماتيريو. دونك هنا عطاونا الفي ار سي، يعني محتاجش نحسب الفي ار سي، عطاونا الثمن ديال لي ماتيريو واصلين لنا الشونتي. الصابل 140 درهم باغ متر كيب، الكرافيي 150 درهم باغ متر كيب، سي بي جي 45 75 درهم باغ ساك، هي ردوا ليها البال باغ ساك. لي زارماتور اون بار يعني الحديد لاسي 9 دراهم الكيلوغرام. لي زاتاج عطاونا لي زاتاج كدير 80 درهم باغ باكي. هذيك الباكي فيها 1000 يونيتي، يعني الا بغيت نعرف انا الثمن ديال يونيتي وحده غنشد هذيك 80 درهم نقسم على 1000 غتعطيني الثمن ديال يونيتي وحده. دوزو لي كيسيون. Partie étude de prix. Calculer le déboursé sec de fabrication 1 mètre cube de béton pour béton armé. نجيو نحسبو هنايا فابريكاسيون ديال 1 متر كيوب دو بيطون بور بيطون ارمي. نمشيو نديرو واحد الطابلو نصاوبو فيه الفابريكاسيون كيما مولفين كنديرو. هنايا هاو نصاوب الطابلو. سو ديتاي دو فابريكاسيون 1 متر كيوب دو بيطون، هنا دو بيطون بور بيطون ارمي. غنشوفو داكشي اللي غنحتاجو حنا في الفابريكاسيون. قلنا غنحتاجو سي بي جي 45، وغنحتاجو الصابل، وغنحتاجو الكرافيي، وغنحتاجو البيطونيير باش غنديرو الفابريكاسيون. حيت عطاونا ديك الجمله قالوا لنا بلي خصنا البيطونيير هي اللي غتصاوب لينا البيطون، يعني داك البيطون كنصاوبوه بالبيطونيير. حتى هنا مزيان. بالنسبه لي زونيتي، لونيتي اللي اختاريتو بالنسبه للسي بي جي راه مزيان، غير الثمن حاولوا تردوا معاه. مثلا
لونيتي ديال سي بي جي 45 ناخدو حنايا مثلا بالطون. طون الصابل المتر كيب، الكرافيي حتى هو بالمتر كيب، والبيطونيير هنا غادي نشوفو البيطونيير شنو عطاونا، شنو قالو لنا على البيطونيير باش نجبدو لونيتي ديالها. هنا كاين البيطونيير. Le béton fabriqué à l'aide d'une bétonnière avec un rendement 6 mètres cubes par heure. Le coût de fonctionnement est de 150 dirhams par heure. يعني الوحدة ديالها غتكون بالساعة. هاهي غنجيو لهنايا البيطونيير غنديرو الوحدة ديالها بالساعة بليزور. دابا نشوفو لي كونتيتي ديال البيطون ديال سي بي جي 45 في 1 متر كيوب ديال البيطون بور بيطون ارم. هذا راه ساهل، نتوما راكم تعرفوا ليه مزيان، راه الفابريكاسيون ما عندكمش فيه مشكل. عندنا هنايا بيطون بور بيطون ارمي، وهذا نحتاجو 350 كيلوغرام. 350 كيلوغرام، وحنا خدينا الوحده بالطن. راه قلت لكم وحده ماشي مشكل، خديتوها بالكيلوغرام خليو 350 كيلوغرام، خديتوها بالطن غادي نتردو الوحده بالطن، غتردو هاد الكونتيتي بالطن. دونك حنا خديناها بالطن، قلنا هي 0.350 طن اللي هي 350 كيلوغرام. بالنسبه للبيرت عطاونا 3%، دونك 1.03. ديبورسي يونيتير يعني الثمن ديال هذاك سي بي جي 45 عطاونا 70 درهم باغ صاك. 70 درهم باغ صاك، ها هي 75 درهم باغ صاك، ماشي 70 درهم، 75 درهم باغ صاك. دونك غادي نجيو هنايا غنديرو، حنا خدينا الوحده بالطن، هنا ردوا البال الوحده بالطن الثمن عطاو لينا باغ صاك. دونك غادي نديرو نشوفو الطن شحال فيه من صاك. فيه 20 صاك، طن فيه 20 صاك، حيت عندنا الصاك فيه 50 كيلوغرام. غنديرو ايكال، غنديرو 20 مضروبه هذيك 75 درهم، يعني باش يعطينا البري ديال 1 طن هو هذا، عطانا 1500 درهم باغ طن. بالنسبه للصابل، الصابل عطاونا 550 لتر بالمتر كيب، هي 0.550 0.550. بالنسبه للبيرت عطاونا البيرت ديال الغرانولا، غنقلبو على البيرت ديال الغرانولا، عطاونا 5% ديال البيرت، ها هي 5% بوغ لي غرانولا، يعني البيرت ديال الغرانولا هو 5%. ونجيو غنزيدو البيرت، هنا عندنا 1.05. يبقى لينا الثمن ديالو، يعني ديبورسي يونيتير ديالو ولا الفي ار سي ديالو. الفي ار سي ديال الصابل قلنا هو 140 درهم باغ متر كيوب. صافي ساهل هذا، نحتاجو فيه لا تحويل لا والو، غنديرو 150. يبقى لينا الكرافيي. الكرافيي الكونتيتي ديالو قلنا 1000 لتر اللي هو 1 متر كيوب. هذيك 1000 لتر اللي كنا صحنا هما دايرين 100 لتر، غنديرو حنايا 1000 لتر صحيح اللي هو 1 متر كيوب. دونك غناخدو واحد، البيرت ديال الغرانيلا قلنا هو 5%. الثمن ديالو يعني الفي ار سي ديال هذاك ديال الغرانيل ديال الكرافي هو 150. الصابل 140، الصابل 140 والكرافي 150. الصابل قلنا 140 والكرافي 150. دابا ندوزو للبيطونيير. البيطونيير هما شنو عطاونا؟ عطاونا الروندمون ديالها. الروندمون حنا غنحتاجو لو طون يونيتير، قلنا لو طون يونيتير هو اللي كنديرو في الكونتيتي ديال الماتيريال ولا ديال لا مان دوف. بالنسبه للطون يونيتير ديال البيطونيير هما عطاونا الروندمون، ها هو 6 متر كيب باغ اور. دابا غادي نقلبوها، غنديرو 1 على 6 باش تعطينا لو طون يونيتير، وعطاونا الثمن ديالها هو 250 درهم باغ اور.
دونك كنديرو قلنا 6 متر كيب باغ اور، 1/6 باش تعطينا لو طون اونيتير ديال البيطونير. البري اونيتير ديالها ولا الديبورسي اونيتير ديالها هو 250 درهم. دونك هنا قلنا ما كيكونش البيرت في البيطونير ما كيكونش فيها البيرت. هادي غنديروها في البارت ماتيريال. قلنا هنايا في الديبورسي سيك كناخدو جوج الارقام مورا الفاصله. ها هي جوج الارقام مورا الفاصله هنا، حتى هنا غناخدو جوج الارقام مورا الفاصله. دونك هذا هو الديبورسي سيك دو فابريكاسيون ان متر كيب دو بيطون بور بيطون ارمي. نفس الطريقه غادي نديرو باش نحسبو سو ديتاي دو فابريكاسيون ان متر كيب دو بيطون بور بيطون دو بروبروتي، يعني نفس الماتيريال غادي نحتاجو. ناخدو لي ميم unité. الكونتيتي غيتبدلو. الكونتيتي قلنا غادي يتبدلو. نشوفو لي كونتيتي اللي عندناهم اللي عطاونا هنايا. فابريكاسيون عطاونا 200 كيلوغرام ديال لاس سي بي جي 45، عطاونا الصابون 550 لتر يعني بحال بحال، عطاونا الكرافيي 900 لتر. غيتبدلو غير لي كونتيتي، ما لي بري غيبقاو هما هما لي بري و لي بيرت غيبقاو هما ما غيتبدلوش. ديبورسي انيتير غيبقى هو ما غاديش يتبدل، غيتبدلو غير لي كونتيتي. هنا قلنا بالنسبه للبيطونيير حتى هي غيبقى نفس الكونتيتي يعني نفس لو روندمون. الكرافيي قلنا 900 لتر اللي هي 0.9 متر كيب. الصابل نفس الكونتيتي يعني 550 لتر اللي هي 0.550 متر كيب. بالنسبة للسي بي جي 45 عندنا 200 كيلوغرام، 200 كيلوغرام اللي هي 0.200. هنا عطاتنا ديبورسي سيك دو فابريكاسيون 1 متر كيب دو بيطون بور بيطون دو بروبروتي. حتى لهنا كلشي مزيان. ندوزو لاخر عطاونا نحسبو سو ديتاي دو فاسوناج 1 كيلوغرام داسي. سو ديتاي دو فاسوناج 1 كيلوغرام داسي. ها هي عطاونا لينا هنا في السؤال. ديبورسي سيك دو فابريكاسيون 1 متر كيب دو بيطون بور بيطون ارمي، 1 متر كيب دو بيطون بور بيطون بروبروتي. هادو جوج حسبنا بقى لينا اي دان كيلوغرام داسي. هنايا كيقصدو الفاسوناج ماشي الفابريكاسيون ديال 1 كيلوغرام، حيت حنا ما كنفابريكيوش الحديد، يعني غنفاصوني لاطاش اللي غتكون هي الفاسوناج ديال لاسي. دونك هنا في لاسي شنو غادي نحتاجو باش نديرو ليه الفاسوناج؟ اول حاجه غنحتاجو الماتيريال اللي غنحتاجو هو لاسي. غنجيو للطابلو غنديرو لاسي، غنحتاجو لاسي. غنمشيو حنا على حساب لي دوني اللي عطاونا، نحولوها هنايا حيت بارت ماتيريال. لاسي الوحده ديالو كيلوغرام. هنا مزيان كونتيتي شحال بغينا نديرو الفاسوناج، شحال بغينا نحسبو. بغينا نحسبو الفاسوناج ديال 1 كيلوغرام، ديبورسي سيك ديال 1 كيلوغرام. دونك غناخدو الكونتيتي 1 كيلوغرام. البير ديال لاسي عطاو لينا هو 3%، يعني 1.03. الديبورسي اونيتير راه عطاونا الديبورسي اونيتير ديال لاسي هو 9 دراهم يمكن. ها هي 9 دراهم. لاغماتيور اون با هي 9 دراهم بار كيلوغرام.
غنجيو هنا غادي ندخلو 9 دراهم بار كيلو. هنا عندنا 9 حتى هنا لاصيت هنينا، ولكن باقي غير خصنا شي حوايج اخرين باش نديرو الفاصوناج. نشوفو هاد الحوايج الاخرين اللي غنحتاجوهم باش نديرو الفاصوناج. هنايا عطاونا واحد الجمله هنايا لو طون اونيتير دو فاصوناج، يعني هذاك لا مان دوفر اللي غيدير لنا الفاصوناج غادي يستغرق 5.14 اور بار كيلوغرام. دونك غادي نحتاجو لا مان دوفر. بالنسبه للماتيير كونسومابل اون اورا بوزوان دو 10 اتاش بار كيلوغرام، يعني هاد لاطاش ماتيير كونسومابل هي باش كناتاشيو هذاك الحديد ولا باش كنليو ما بين الحديد. دونك عندنا 10 ديال لي زاتاش بار كيلوغرام. غنجيو غنكتبوها هنا، ندخلو لي زاتاش عاد ندخلو لا مان دوفر. لي زاتاش هنايا الوحده ديالها غتكون بالانيتي، يعني بالانيتي. علاش غتكون بالانيتي؟ حيت الثمن، شوفوا لاحظوا الثمن ديالو ولا ديبورسي انيتير ديالو ولا الفي ار سي ديالو. هنا هو شنو عطاونا، ها هو لاطاش الثمن ديالو 80 درهم باغ 1000 يونيتي، يعني 80 درهم كل ب 1000 يونيتي كنشريوها 80 درهم. دونك الوحده ديالها غادي ناخذوها باليونيتي. البري ديال اليونيتي غادي نخرجوه من هنا، نديرو 80 مقسوم على 1000. غنشوفو واش عطاونا البيرد ديال هادوك لي زاتاش. دونك ما عطاوناش البيرد، عطاونا غير البوزو، عطاونا 10 ديال لي زاتاش كل كيلوغرام، ما عطاوناش البيرد ديالو. دونك ما غاديش ندخلو البيرد ديال هاد لي زاتاش. دونك هنا غناخدو شحال قلنا 10 ديال لي زونيتي كنحتاجوها كل كيلوغرام. البيرد قلنا ما كاينش. ديبورسي اونيتير هو 80 مقسوم على 1000 باش يعطينا الثمن ديال اونيتي وحده. حتى لهنا مزيان، هي 0.08. دونك 10 ديال لي زاتاش هي 0.8 درهم. وغنحتاجو لا مان دوفر. لا مان دوفر الوحده ديالو بالساعه، يعني باش اللي غيدير لنا الفاصوناج ديال لاسيت. الكونتيتي قلنا كنديرو لو طون اونيتير. لو طون اونيتير عطانا هو 0.14. نشوفو نقلبو نشوفو 0.14 واش هي ولا ماشي هي. ها هي هادي 0.14 اور بار كيلو. مزيان. ديبورسي اوغير د لا مان دوفر هو 20 درهم باغ اور. غنجيو هنا غنحطو 20 درهم، وقلنا البيرد في لا مان دوفر راه مكاينش، معندناش البيرد في لا مان دوفر. صافي هادشي اللي غادي نحتاجو في لاطاش في الفاصوناج ديال 1 كيلوغرام داسي. ندوزو للسؤال الاخر اللي من وراه. لا مان دوفر غادي يجي بلاصه ديال لا مان دوفر هنا. ندوزو السؤال الثاني، سو ديتاي دي بري. قال طلبوا منا نحسبوا سو ديتاي ولا ديبورسي سيك ديال لي بري ا بي سي. غنشوفوا البري اشنا هو وشنو غادي يكون داخل فيه. حتى هنا مزيان. ها هو السؤال قال لك établir le sous-détail des prix des ouvrages élémentaires A, B et C. نديرو ديبورسي سيك ديال لي طاش A, B, C. غنشوفو لا طاش. هنايا إلا لاحظتو معايا لا طاش A هي بيراسمون، ما عندناش لا مان دوفر وما عندناش بيراسمون، ما يكونش عندنا بطبيعة الحال الماتيريو وما غيكونش عندنا لا مان دوفر. دونك هنا عطاونا ما كاينش لا مان دوفر، يعني ما عطاوناش لو طون اونيتير ديال هاد لاطاش، يعني راه ما كاينش لا مان دوفر. شنو عندنا؟ شنو عطاونا؟ ها هي الجمله اللي عطاونا: لي تيراسمون سون رياليزي à l'aide d'une pelle hydraulique ayant comme rendement 4,3 متر كوب باغ. يعني عطاونا الروندمون ديال هذاك الماتيريال، ولكن هذا الروندمون هذا داخل فيه لا مان دوفر وداخل فيه الكاربيرون. سمحوا لي بالنسبه ماشي داخل فيه لا مان دوفر الكاربيرون. لو كو دو فونكسيونمون هو 350 درهم باغ اور y compris الكاربيرون اي لا مان دوفر. يعني 350 درهم
داخل فيها لا مان دوفر وداخل المصاريف ديال لا مان دوفر وداخل فيها حتى المصاريف ديال الكاربيرون. دونك شنو غادي نديرو؟ هذيك لاطاش غادي يكون فيها غير بيليدروليك صافي بوحدها، ما غادي نزيدو حتى شي حاجه. غنجيو هنا بالنسبه للديزينياسيون غنديرو بيل بيليدروليك، نديرو غير البيل باش نديرو غير هنايا البيل، ولكن نتوما كتبوا البيليدروليك مثلا الوحده ديال البيليدروليك وما عطاونا كنخلصوها بالساعه. دونك لينيتي غناخدوها لي زور. الكونتيتي عطاونا الروندمون دونك غادي نحولوه لو طون يونيتير هو 4 فاصيل، عطاوناهم 4.3 متر كيوب بار اور. دونك غنديرو المقلوب ديالها والثمن 350 درهم. ربعة فاصلة 3 دونك هي عطاتنا هنا لو طون يونيتير، و الديبورسي يونيتير ديالها هي 350 درهم كما قلنا داخل فيها حتى لا مان. دونك هنا محتاجوش نزيدو لا مان. دونك غيكون فيها غير هذا بوحدو. ناخدو كما قلنا جوج الارقام مورا الفاصل حتى هنا مزيان. هذه لاطاش الاولى ساهله، اسهل ما كاين هي هاد لاطاش الاولى. ندوزو لاطاش الثانيه نشوفو شنو هي هاد لاطاش الثانيه. لا دوزيام طاش هي لاطاش بي. ها هي لاطاش بي، béton de propreté épaisseur 5 cm. دونك غادي نجيو غادي نديرو ديبورسي سيك d'un mètre carré حيت عطاونا الوحده ديال المتر كاري. ديبورسي سيك d'un mètre carré de béton de propreté. ها هي بري نيميرو هنا بري A هنا بري B، يعني ديبورسي سيك ce détail d'un mètre carré de béton de propreté اللي هي لاطاش B. ce détail هنايا ce détail d'un mètre cube de terrassement. هادي ce détail d'un mètre cube de terrassement. هنايا ce détail d'un mètre carré de béton de propreté. دابا نشوفو حنايا هاد 1 متر كاري د بيطون دو بروبرتي شنو غادي نحتاجو فيه. شنو هو الماتيريال اللي غنحتاجو فيه؟ غنحتاجو بيطون pour béton de propreté. سالا هنا مزيان بيطون pour béton de propreté. الوحده ديال هذاك البيطون pour béton de propreté هو المتر كيوب، ولكن الوحده ديال لاطاش ماشي متر كيوب، الوحده ديال لاطاش المتر كاري. دونك الكونتيتي هنا شحال غناخد؟ غادي ناخد شحال كتهز ليا 1 متر كاري من المتر كيوب ديال البيطون دو بروبرتي، يعني 1 متر كاري ديال البيطون دو بروبرتي شحال غيهز ليا ديال البيطون دو بروبرتي. هنا فين غادي نحتاجو هذيك 5 سنتيمتر ديال ليبيسور. دونك الا بغينا نحسبوها غنديرو 1 متر كاري 1 متر كاري مضروبه
ليبيسور اللي هي 0.05 متر، اللي هي 5 سنتيمتر. الباغ ديال البيطون غنمشيو نقلبو على الباغ ديال البيطون وغنعطيوه لينا. دونك غنقلبو على الباغ ديال البيطون. الباغ ديال البيطون هنايا الباغ sont estimés à 3% pour le ciment et 5% pour le granulat. دونك الباغ ديال البيطون هنا راه ما عطاوش لينا، ما كاينش الباغ ديال البيطون. شوفوا لي دوني مزيان. دونك هنا الباغ ديال البيطون ما كاينش، دونك ما غاديش ندخلو الباغ ديال البيطون، ما عطاوش لينا ما ندخلوش. غنجيو هنا الباغ ديال البيطون قلنا ما كاينش، ما عندناش الباغ ديال البيطون. ديبورسي يونيتير راه هو اللي حسبناه ديال الفابريكاسيون دو بيطون بوغ بيطون بروبروتي اللي هو هذا 531.60. وبيان سور غادي نحتاجو لا مان دوفر، حيت هما عطاونا حيت هاديك لاطاش عطاونا لو طون يونيتير ديال لا مان دوفر. نحتاجو لا مان دوفر، الوحده ديالو بالساعه، لونيتي ديالو قلنا له لونيتي ديالو بليزور، الكونتيتي ديالو نقلبو على الكونتيتي ديال لا مان دوفر اللي قلنا هو لو طون يونيتير. نشوفو شحال كيساوي لو طون يونيتير ديال لا مان دوفر في هاديك لاطاش. دونك هاديك لاطاش ديال بيطون بروبروتي لا طون يونيتير ديالها هو 0.54. غنجيو غنديرو هنايا 0.54 هي الكونتيتي ديال لا مان دوفر، يعني 0.54 اور باش يكمل لينا 1 متر كاري. قلنا الباغ ما كاينش. ديبورسي يونيتير ديال لا مان دوفر قلنا هو 20 درهم باغ باغ. دونك هاهي لاطاش الثانية سالات. ندوزو لاطاش سي. لاطاش سي شناهي؟ فونداسيون. هاكاك هنا الفونداسيون وتردو معايا البال، ساهلة ماشي شي حاجة صعيبة. الفونداسيون يعني الوحدة ديالها بالمتر كيوب. غنجيو غنكتبو سو ديتاي d'un mètre cube de fondation. حتى لهنا مزيان. بالنسبة للفونداسيون غنقلبو على شنو غادي نحتاجو. بالنسبة للماتيريو غنحتاجو بيطون، pour béton armé. بيطون pour béton armé. والوحدة ديال هداك البيطون حنايا عندنا هو المتر كيب كما كنعرفو. الكونتيتي قلنا حنا غادي نحسبو ديبورسي يونيتير ديال هاد لاطاش. دونك الكونتيتي غناخدوها 1 متر كيب. الا لاحظتو 1 متر كيب ديال الفونداسيون شحال غيهز لينا من متر كيب ديال البيطون؟ دونك غادي يهز لينا 1 متر كيب. ماشي بحال هنايا في البيطون بروبروتي، حيت هنا عندنا الوحده ديال السو ديتاي هو المتر كاري. الوحده ديال البيطون بروبروتي هو المتر كاري. درنا السو ديتاي ديال المتر كاري دو بيطون دو بروبروتي. غنقلبو شحال عندنا ديال البيطون بروبروتي في 1 متر كاري اللي لقيناه حنايا. هادي علاش؟ حيت عندنا ليبيسور ديال البيطون هو 5 سنتيمتر. درنا 5 سنتيمتر ضربناه في 1 متر كاري باش عطاتنا الفوليوم ديال البيطون اللي غنحتاجو في البيطون دو بروبروتي اللي هو 0.05 متر كيب. هنايا بالنسبه للبيطون دو فونداسيون غنديرو سو ديتاي ديال متر كيب دو فونداسيون. دونك 1 متر كيب دو فونداسيون شحال غادي نحتاجو ديال البيطون بوغ بيطون ارمي؟ غادي نحتاجو 1 متر كيب. بالنسبه للباغ قلنا ما كاينش. ديبورسي يونيتير راه ديجا حسبناه هو الاول هو 820.77. قلنا كناخدو جوج الارقام مورا الفاصله. قلنا الباغ ما كاينش. المهم حنا دخلنا دابا البيطون بوغ بيطون ارمي. نشوفو واش غادي نحتاجو شي ماتيريو اخر
في الفونداسيون اون بيطون ارمي بطبيعه الحال. دونك الماتيريال اللي غادي نحتاجو غنمشيو نشوفو لي دوني اللي عندي، نشوفو لي دوني اللي كاينين. بالنسبه لي دوني ديال الفونداسيون، دونك هنايا الطابلو ما نحتاجو منو والو، خدينا منو مازال غادي ناخدو منو لا مان دوفر. نكملو نشوفو واش باقي شي حاجه في الماتيريال في الفونداسيون. هنايا شنو عطاونا؟ لي بيطون فابريكي، دونك هذا ديال الفابريكاسيون خدمنا بها. الغاسيو داسي ها هي، غاسيو داسي اي 60 كيلوغرام بار متر كوب، يعني البيطون ارمي كنحتاجو فيه 60 كيلوغرام ديال الحديد. دونك غادي نحتاجو لاسي، غادي نجيو لهنايا للطابلو غادي نزيدو لاسي. دونك غادي نحتاجو لاسي، الوحده ديال لاسي قلنا هي الكيلوغرام. الكونتيتي ديال لاسي قلنا كنحتاجو 60 كيلوغرام في كل متر كوب. ها هي 60 كيلوغرام اللي غادي نحتاجو في كل متر كوب ديال الفونداسيون. بالنسبه للباد قلنا واش غندخلو هنا الباد ولا ما غاديش ندخلو؟ هنا غادي نبقاو حايرين. الا دخلنا الباد هنايا نردو البال، الا دخلنا الباد هنايا في سو ديتاي دو فاسوناج، الا دخلنا الباد ديال لاسي في سو ديتاي دو فاسوناج ما غاديش ندخلوه هنايا في لاطاش. الا ما دخلناش هنا في الفاسوناج غادي ندخلوه في لاطاش. دونك هنا دخلناه في الفاسوناج ما غاديش ندخلوه عاوتاني هنايا، حيت ما يمكنش نحسبو عاوتاني البيغ جوج المرات ديال لاسي. بحال الشكل ديال الماتيريو مثلا، الماتيريو مثلا ديال الصابل درناه في الفابريكاسيون البيغ ديالو، ولكن في ليكزيكسيون ديال لاطاش راه ما درناش البيغ ديال الصابل. في التمارين كنا كنشوفو البيغ ديال الصابل كندخلوه في الفابريكاسيون، وفي ليكزيكسيون ما كيدخلش كاع الصابل، كنديرو لو درنا كاع البيغ كنديرو البيغ ديال البيطون. هنايا الفاسوناج ديال لاسي غادي يدخل عندنا البيغ في الفاسوناج، ولكن في ليكزيكسيون ديال لاطاش ما غاديش ندخلو البيغ حيت ديجا حسبناه. ديبورسي اونيتير، ها هنا الديبورسي اونيتير شنو غادي نديرو؟ غنجيبو داك الديبورسي اونيتير اللي حسبناه ديال الفاسوناج، هو هذا 12.87. حتى لهنا مزيان. ندوزو نقلبو عاوتاني، ربما نحتاجو شي ماتيريو اخر. نمشيو نشوفو في لي دوني، يمكن غيكون خاصنا شي حاجه خاصنا نزيدوها في البيطون. هنا عطاونا لو كوفراج بور بيطون ارمي كو 300 درهم بار متر كيب. دونك غنحتاجو حنايا الكوفراج في البيطون ارمي. اش غادي نديرو؟ غادي نجيو غادي ندخلو هداك الكوفراج، يعني كنحتاجو 300 درهم في كل متر كيب، يعني 300 درهم ديال الكوفراج في كل متر كيب ديال البيطون، كل متر كيب ديال البيطون ارمي. دونك غنديرو هنايا كوفراج الوحده ديال الكوفراج متر كيب. علاش ما درناش المتر كاري؟ حيت عطاونا ديجا محسوب ديريكت، عطاونا 300 درهم في كل متر كيب. دونك غناخدو نفس الوحده ديال البيطون بالمتر كيب، غادي ناخدو الكونتيتي واحد متر كيب، حيت عطاونا كل متر كيب كنخلصو فيه 300 درهم ديال الكوفراج. دونك ديبورسي انتر هو 300 درهم، ما غاتزاد حتى حاجه، بحال شدينا 300 درهم حطيناها ديريكت هنايا. نشوفو واش غادي نزيدو شي حاجه. غنزيدو صافي، ما بقى لينا حتى حاجه. انا عطاونا البيغ، هنا عطاونا الكوفر، دونك ما بقى لينا حتى حاجه. وغنرجعو للطابلو باش نزيدو لا مان دوفر. ها هو باش ما ننساوش لا مان دوفر، عطاونا لو طون اونيتير ديالو هو 1.50. غادي نجيو لهنا غنزيدو لا مان دوفر. هنا غنديرو لا مان دوفر، الوحده ديالو بالساعه، طون اونيتير ديالو قلنا هو 1.5، البيغ ما كاينش، ديبورسي اونيتير قلنا هو 20.
دونك دابا نديرو الطوطال. الوغ عطاتنا هذا هو الديبورسي سيك ديال هاديك لاطاش سي. دونك غنحتاجو فيها البيطون بوغ بيطون ارمي، غنحتاجو فيها لاسي، وغنحتاجو فيها الكوفراج، وغنحتاجو فيها لا مان دوفر. دابا ندوزو للسؤال الاخر اللي من ورا هذاك السؤال الثاني. شنو مطلوب منا؟ إلا لاحظتو عطاونا السؤال هذا 5 صاوبناه، السؤال 6 صاوبناه ديال A و B و C. On déduire le divorce sec global des tâches A, B, C. يعني الديبورسي سيك توتال. غنحسبو الديبورسي سيك توتال ديال A و B و C. كيفاش غادي نحسبو الديبورسي سيك توتال؟ غادي نديرو هو هذا الديبورسي سيك دي طرافو. غنديرو A B C. عندنا لي طاش إليمونتير هو التيراسمون، بيطون دو بروبرتي والفونداسيون. لي زونيتي، لونيتي ديال التيراسمون قلنا هو المتر كيب، لونيتي ديال البيطون دو بروبرتي هو المتر كاري، الفونداسيون بالمتر. الكونتيتي دابا غنجيو نقلبو على لي كونتيتي، غادي ناخدو من هذاك الطابلو اللي عندنا تما. غنديرو الطابلو بحال هذا ساهل، فيه 3 ديال لي طاش، غنحطو لي كونتيتي ديال لي طاش غادي نجيبوهم من هذاك الطابلو اللي عندنا. ها هو هاكا هنايا بيراسمون عندنا 105. غنجيو غنحطو 105 في الكونتيتي ديال البيراسمون. البيطون دو بروبرتي قلنا 90 متر كاري، والفونداسيون 80 متر كيب. 90 متر كاري، وهنا عندنا 80 متر كيب. الديبورسي يونيتير راه هو اللي حسبنا. غنحطو الديبورسي يونيتير ديال التيراسمون هو هذا اللي كنا حسبنا 81.40. الديبورسي يونيتير ديال البيطون دو بروبرتي هو هذا، هو السو ديتاي ديال المتر كاري ديال البيطون دو بروبرتي، يعني تقابل هنا ب 39.38 درهم بار متر كاري. والسو ديتاي الديبورسي يونيتير ديال الفونداسيون راه هو هذا اللي كنا حسبناه، هو سو ديتاي دو فابريكاسيون دو رياليزاسيون ان متر كوب دو فونداسيون. من بعد كنديرو الديبورسي يونيتير مضروبه في كونتيتي كتعطينا الديبورسي سيك. قلنا كناخدو جوج الارقام مورا الفاصله، هادي ما تنساوهاش. فالوحده ديال الدرهم كناخدو جوج الارقام مورا الفاصله. هنا جوج الارقام مورا الفاصله، يعني لي كو كاملين كناخدو فيهم جوج الارقام مورا الفاصله. دونك التوتال ملي كنحسبها كندير ديبورسي سيك الكونتيتي هو الديبورسي يونيتير كيعطينا الديبورسي سيك ديال لاطاش. ثاني عاوتاني الكونتيتي ديال البيطون بروبرتي يعني 90 متر كاري غنضربوها في ديبورسي يونيتير اللي 37 درهم فاصله 38 بار متر كاري، كتعطينا الديبورسي سيك ديال لاطاش ديال البيطون بروبرتي. نفس الشيء بالنسبه لاطاش ديال الفونداسيون، كنديرو الكونتيتي اللي هي 80 مضروبه في ديبورسي يونيتير اللي هي 1922.97 كتعطينا الديبورسي سيك. ملي كنلقاوهم كنجمعوهم كنديرو الطوطال هنا. دونك هذا هو الديبورسي سيك ديال لاطاش ديال لي طاش. من بعد هذا السؤال شنو عطاونا؟ شنو السؤال اللي مطلوب منا؟ مطلوب منا نحسبو calculer le coefficient de vente de l'entreprise. coefficient de vente de l'entreprise اسهل ما كاين. ها هما عطاونا لي دوني ديالهم، كلشي عطاو لينا بالبورسونتاج. الفري شونتي 6%، الفري جينيرو 8%، البينيفيس اليا 6% من البري دو فونت. نجيو نديرو ديك العلاقه ونحسبو coefficient de vente. قلنا الفري شونتي شحال؟ الفري دو شونتيي 6% من ديبورسي 5. فري شونتي تساوي 6% من ديبورسي 5. الفري سبيسيو ولا الفري جينيرو ما عطاوهمش لينا. الفري جينيرو عطاونا هي 8% من البري دو فونت، 8% من البري دو فونت، والبينيفيس اليا
هي 6% من البري دو فونت. 6% من بري دو فونت اور تاكس. دونك عندنا كلشي بالبورسونتاج كيما قلنا، غتكون القضيه ساهله. دونك غنعوضو ديبورسي سيك بواحد. عندنا العلاقه ديال بري دو فونت اور تاكس هي ديبورسي سيك بليس فري شونسي بليس فري سبيسيو بليس فري جينيرال بليس بينيفيس عاليه. وعندنا البري دو فونت اور تاكس كيساوي ك فوا دي اس. ناخدو دي اس كيساوي واحد، دونك ك غتكون هي بري دو فونت اور تاكس، ونعوضو هنايا ك بلاصه البري دو فونت اور تاكس، و دي اس حتى هي نعوضوها بواحد ونشوفو شحال تعطينا. دونك ديبورسي سيك اللي قلنا هي واحد زائد البورسونتاج ديال الفري شونتي اللي هي 6%، هنا 0.06 من ديبورسي سيك، زائد الفري سبيسيو قلنا هي صفر معندناش، الفري سبيسيو قلنا مكاينينش. البينيفيس الفري جينيرو قلنا هي 8% من البري دو فونت اور تاكس، و البينيفيس عالية هي 6% من البري دو فونت اور تاكس. كيما شفتو هنايا كيما بانت لينا البري دو فونت اور تاكس كنعوضوها بكا. دونك هادي المعادلة اللي طلعت عندنا. دونك هادي المعادلة اللي طلعت عندنا، عندنا ك كتساوي ك غادي تساوي، غادي نجمعو هادوك كيما بانت لينا العدد دوك المجاهيل نجمعوهم بوحدهم والمعالم نجمعوهم بوحدهم. عندنا المعالم عندنا هي ديبورسي سيك، عندنا هي واحد زائد 0.06 غتعطينا 1.06 زائد عندنا 0.08 زائد 0.08 ك زائد 0.06 ك هي 0.14 ك. دونك ك غتساوي 1.06 مقسومة على شحال؟ على 0.86. دونك غتخرج لينا 1.232558. ندوزو للسؤال الآخر ديال دوفي كونتيتاتيف استيماتيف. بالنسبة للدوفي كونتيتاتيف استيماتيف ديال 3 ديال لي طاش، عندنا لا طاش A B C، 3 ديال لي طاش اللي كاينين. ثلاثة ديال لي طاش اللي عندنا غنشوفو هما هادو، ناخدو نكوبيو هادوك لي طاش لي زونيتي ديالهم بلي كونتيتي ديالهم ها هما. دونك هنايا بري اونيتير قلنا هو ك فوا ديبورسي سيك اونيتير. هنا بالنسبة للدوفي راه مكتبانش هاديك ك، الدوفي كنكتبو ديال بري دو فونت اونيتير. هنا راه ديجا تحسب بوحدو. شوف قلنا ك غادي نضربوها في ديبورسي اونيتير ديال التيراسمون كيعطينا البري دو فونت ديال التيراسمون. ها هو هذا حتى هو راه ديجا تحسب اوتوماتيك. بيطون بروبروتي هو البري اونيتير ديال بيطون بروبروتي هو ديبورسي اونيتير ديال بيطون بروبروتي فوا ك يعطينا بري اونيتير ديال بيطون بروبروتي. قلنا كناخدو غير جوج الارقام مور الفاصل. حتى بالنسبة للفونداسيون يلا حتى راه تا هو تحسب ديجا اوتوماتيك. قلنا ها هو ديبورسي اونيتير فوا ك غيعطينا البري اونيتير. قلنا هاد الارقام ديال الدرهم كناخدو غير جوج الارقام مورا الفاصل. دونك حتى لهنا كملنا ليتود دو بري.
هذا ما عندناش فيه غرض، يعني هذا كنا خدمناه في الكونترول. دونك هذا هو ليكزارسيس كامل ديال ليتود دو بري، يعني ما فيهش شي حاجه اللي هي صعيبه، وراكم نتوما ديجا خدمتو تمارين صعاب من هذا ديال ليتود دو بري، صعب ديال ليتود دو بري، صعب من هذا ليكزام هذا. دونك هذا راه غادي يجيكم ان شاء الله، غادي يجيكم ساهل نتوما ان شاء الله. انا واثق فيكم ومتاكد باللي غادي تحط لكم ساهل وغادي تخرجوا ان شاء الله ناشطين.